موضوع الزواج، اريد اقول كل انسان يقول اكو هاي موضة جديده، يا تحكي يقول لك معود كومات النسوان، كومات معود، بس تريد تتزوج، بس يريد يتزوج. وين الكومات ارنب؟ وين؟ هذا 4 اشهر ادور انا، وين الكومات؟ يا اروح لها تصير لبيس براسي. اليوم رحت على وحده، والله مو اليوم، يعني قص على اليوم انيش صاحبي شاف لي، قال لي ايش لقيت لك فرسة احلامك الضلع. قال لي ما تطلع عن شو اسمه، قال لي ما تطلع عن الناس عجبهم بالجمال. نروح نسال عليها شوفها، والله شفتها يعني جميله، والاهلها قاعدين بكارتونه، بيت عبارة عن كارتونه 50 متر، عندها يمكن 60 اخ هيك شده وقاعدين. انا قلت هاي شردوا، ما تطلب بعد، هاي ترضى ترضى ترضى. شنو رحت لهم؟ دور بدله، واني الزواج الا بالفندق، واني الى قاعة محمد السالم يجي، واني اول شهر عسل مالتي احتمال بربيله. هنا قلت له بنت الارنب قاعدة بكارتون الدوري الاربيل، غير الزوجن غير الزوجن. والله ماكو شباب، كلها ماتت، كلها بالحشد والطفر طفر لالمانيا، والبقى هناك بالمفخخات، والباقي همين هسه احنا عدلين هم راح نموت. والله العظيم ماكو بدله وعرس طارات ارطات ارطات، الله يلحق ربعك. فندق موجود، الشقة مو ولا فندق هده. شنو هاي بدله؟ هاي حال البنات هنا. مين يجيب لك 10 ملايين غايب وحاضر 10؟ مين شو يشتغل؟ بيع زبيب، ماكو شغل. ثاني شيء اقول لك صدق، هو من مناسبة انت دريتوا بهذا الخبر مال سد الموصل؟ العباد يقول بعد 8 اشهر انهزموا وضربوا شف بيتهم يبتعد عن النهر شلون؟ 8 كيلو متر، يعني قاعد ببغداد لازم يروح للمحمودية. انهزموا، حتى زواج بعد ماكو زواج. يلا قعدوا قعدوا نخلي يفوت كان القطار، قل النايمات والله العمر 28 29 ما متزوجة، فات القطار خلي تأيس، والله طوط تك تك تك، والله ما تلحق بالقطار بعد لو بطح 120، الله ما تلحق بيه. ترجع عرضين الانسان فقير يستر عليك، شنو هاي؟ انا ما اريد الا القاعة الا ارنب، والله ارانب صار لي 3 اشهر وين ما اروح ماكو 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 ماكو، طناطل ينقلبون علي. انا ما حصرف الفلوس اللي استلفت، والله فكرت اطفر والله لالمانيا، حكمت بعد شردوا المانيا بعد ماكو، راح يطق سيت كليرة احتمال خلصنا، مفخخة تخلص منها، بطح سيارة طق، دراجة طق، بيسكل طق، تخلصون. بس السبع شلون اذا غرقت بغداد تفلت؟ اسباح اسبح صح فلسطين العربية، والما يعرف يسبح شلون؟ قر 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 قبل ابو صيدة ابو صيدة محمد سكران دفن موت غرق. لا حبيبي نطفر لألمانيا، لا كافة الشباب نداء عاجل، اطفروا عنده 20 ورقة يطفر تركيا مشي لألمانيا، زيارة يسوي أربعينية لألمانيا، يطفر تخلطون هناك، ناكل بيض سلق هناك واندومي، شاهدنا نظل بألمانيا. كل هاي المقاطع فيديو بالصور كلها هاي كيك وباي كيك للصبح. احسن بعد ما اتزوج، انا بعد ما اتزوج احسن. يعني تروح لا تنقلب اللميس. ما اريد اللقاحة، واني طبعا يعني اني اختلف عن البنات. شو تختلف من البنات انت؟ مثلا عندك اثنين خشم، حلقين، عيون، واني ترى اني اختلف، اني وضعيتي وكياني ما يسمح لي. شي ارنب ظلي بالكارتون عايشة، ظلي بيت 50 متر 60 وعد قاعد بيوت هنضل عليه، زوجين استقرين قاعدين سوين عائلة، انهجم بيت شنو والله وطلبات شن، ظلن عوانس ألمانيا قبل سيلفي زين ويا الشقرة وللصبح زواج تايم هناك. هناك حلو الزواج، قبل يصح لك ابو سلام هناك تتزوج، لا مهر ولا قبل هناك تتزوج ورا اسبوع يجي لك ياها المجعل صدنا قبل ابو سلام يشهد منه وبي الولد هناك يجي وارد مطخوخ مضروب امريكي وارد ضرر. ظلنا انت هنا نايمات ببيوت شن، وظلنا على الفيس والياهو والمازنجر والتليجرام، ظلن ما تخلصن. تحياتي.